الله يسلمك. فلك نسلم على البحلي يصيح يداي هلا واضحك وعوف الجرح. يدي انوش العنب ما مديت يداي اخاف من السقاهي من علي. ما ذيب اراما يدنا للماتشول ما ذيب مو ذيب لذلك على الخذاكم حكي مال. تلج بالماي بالعباس ما ذاب بكثر ما ذاب ولف بين يدي. دريته دريته ويا امه. اي دريته. رحت لامك قلت بزرج دريته اكثر منك وقالت دريته علي من شا بعد وجهك دريته امك وبكت على الصار بي. مو بالله صحيح ترخص عشرتك قوه وسمها بغلا ولداسه على التل. يكون يصح سم العين وسمها ورشه بصورتك وتموت بي. بعد ما طبق ريوله ولا مهن بحلم ما عاتب السهره. حيوان تألمن كلش ولا مهن جزى راسه ونزل للجد.